دكتور، أنا عندي شخير. الموضوع هذا كثير من الناس يكون عندهم موضوع الشخير ولكن مهمل للأسف. الشخير في مرحلة من المراحل قد ينتقل إلى موضوع انقطاع النفس، وهذا خطير جدا، لأن موضوع انقطاع النفس معناته قلة الأكسجين اللي جسمنا يستفيد منها، بالتالي راح يأثر على مجموعة مشاكل داخل جسمنا، من ضمنها تضخم عضلة القلب، ضغط الدم الرئوي، لا قدر الله الموت المفاجئ. هذه أشياء تأثر على الحياة. ضروري أنك تستشير الطبيب في الموضوع هذا، وتحتاج لتقييم تفصيلي لمجرى النفس، بداية من فتحات تنفس إلى مجرى أو الحويصلات الهوائية في الرئتين.